صباح الخير. نحن اليوم باللقلوق طالعين نمشي على الثلج. عم نلبس اشياء برجلينا بس لحتى نقدر نمشي على الثلج. ثلج كتير سميك، عالي كتير، في مترين في 3. رح نشوف طبيعة خلابة. ما بعرف شو بدي لكم بس الجو رائع. هلا السما زرقاء مثل ما شايفين. وراي بحيرة مجلدة. ثلج حلو كتير ابيض. هيدا اخر موسم نطلع على لبنان باللقلوق بالتحديد. كل الثلج عم يدوب شوي. يعني هون صرنا فوق الشجر ماشيين. يعني في شي على القليل مترين ونص على القليلة. بصراحة مجلدين رجلي مش قادر امشي. طريق طويلة شوي كانت. فات الثلج على قلب البوت. صاروا رجلي مي مع انه لبسنا سنو شوز و it was nice. بس في محلات هيك قلبنا شوي. في كم شخص قلب او شي هيك لانه طرفنا شوي على الصخر. بس بعدين مشي الحال، رجعنا لحقنا بعض. بس جو رائع، طقس بعقد. امبارح شتت، كنا خايفين يطلع الطقس مزعج اليوم، بس شي رائع اليوم. هدوء، طبيعة لا مثيل له. شي بمجد الخالق صراحة. هلا عم ناخد استراحة شوي. شفنا هيك بقى هون ما فيها تلج. قاعدين على صخرة. عم ننشف حالنا نفس ننشف كلساتنا البوتس. مي ولا أطيب هيك. هلا هيدي مالها بيرة، هيدي مية لبنان. هيدي هلا عبيتها من هيدا النبع اللي هونيك يلي نازل من هيدا الجبل اللي فوق. هيدي بتكون مي كتير نقية كتير صحية والنيابة بيشربها. نحن ضيعنا الطريق بس بعدنا ما عم نشوفهم للجروب تبعنا. بس الآثار تبع الإجرين تبعهم مبينين بس ما مبينين. هلا بنتصل فيهم ونشوف وين صاروا. يمكن سبقونا كتير. إن شاء الله ما نكون ضيعنا بالطريق.